لا شك أن الله جل وعلا ينزل الماء من السماء، المطر من السماء بقدر، وأنزلنا من السماء ماء بقدر أسكناه في الأرض. الله جل وعلا قدر الأمطار وقدر مقاديرها وكمياتها، والأرض التي تنزل عليها يصرفه سبحانه وتعالى تصريف الرياح والسحاب المسخر، ويسوقه ويأمره فيمطر ويأمره فيمسك، ومعه ملائكة. وجاء في وصف ميكائيل بأنه موكل بالقطر والنبات، فالملائكة يقومون بأعمال وكلها الله إليهم، ومن ذلك القطر، يسوقون السحاب ويقولون امطر أو لا تمطر، أو امطر على حديقة فلان كما في الحديث، فمعه ملائكة بلا شك. ولذلك تجي السحابة محملة بالمياه تمر من فوقك ما تمطر ولا قطرة، تعداك بأمتار وتنزل الماء، لأن الله أمرها بهذا، فتمطر على جهة وتمتنع عن جهة. لو أنه الأمر للطبيعة كما يقولون كان السحابة تمطر من حين تنشأ ولا تتقيد بمواضع ولا بشيء، كونها تمسك عن شيء. لقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وكونها تمطر على جهة وتملأ الأودية والفياض تملأها بالماء، تفرغ فيها الماء، بينما تمر على جهة ممحلة يابسة ولا تمطر عليها شيئا، مع أنها مرت عليها وهي محملة بالماء. من الذي أمسكها؟ هو الله جل وعلا، ومعه ملائكة بأمر الله يدبرونها ويسوقونها. نعم.